ازيكم؟ جينا لكم بقى بجوله جديده مع قسم المواليد برأفت صيام. قسم المواليد يا جماعه احنا عندنا من حديث الولاده، يعني مولود لسه حديث يوم واحد، كلها بدل، منها القطن وفي منها القطيفه. مصنع بونجور طبعا معروف مع اختلاف الاشكال والموديلات، في منه قطيفه وفي منه قطن. ده يا جماعه من حديث الولاده لغايه 6 شهور. طبعا السبوع مش ناسيينه، لان السبوع القطيفه الولاد والبنات باشكالهم موديلاتهم. بعمل 10 قطع اللي هو بتاع المستشفى. ده قطن يا جماعه حديث الولاده، حديث الولاده بس يعني من 0 ل 3 شهور. ده قطيفه بقى طبعا من راند بيبي، في منه الوان طبعا. ده ممكن تاخديه هديه. واحلى حاجه في القسم دوت واكتر حاجه شداني يا جماعه الحاجات الالعاب دي ماشيه للبيبي، بس دي بطريقه حديثه شويه. يعني بدل ما تحطيه فيها ويجري جرايه، لا ده بيسند عليها عشان ازاي تقدري تتحكم في ايده، تتحكم في رجله، بتشوفي قدراته ايه. وبتتعمل كمان الميزه فيها ان هي مش جرايه بس، ده بتتعمل كمان ترابيزه بتتفرش على الارض وبقعد عليها الطفل يلعب بيها كمان، وفيها بيانو، فيها موسيقى والوان. طبعا اختلاف الالوان، طبعا دايما الالوان اللي بتلفت بتلفت الانظار البيبيهات الاصفر والاخضر والاحمر دايما بيعملوا عندي. في الباسكت دوت برده، ده عباره عن مكعبات وحروف، بيقعد يجمعها كده البيبي ويقعد يحطها من جواها ويطلعها تاني ويعملها اشكال مختلفه ويلعب بها برده، ونفس الالوان ونفس الطريقه. دي الالعاب المهاريه، احنا مش جايبين اي العاب بصراحه، احنا جايبين الحاجات المهاريه واللي تستعمليها كمان، اللي عملي كمان. البوتي بقى، البوتي ده حكايه. البوتي ده بيتعمل بموسيقى ويقعد عليها البيبي، بيحب طبعا ان هو يعمل بيه عليها. بيستعمل طبعا للولاد والبنات، يعني شوفوا قاعد بيضحك ازاي والبنت قاعده بتضحك ازاي. احنا بنضربهم عشان يعملوا بيبيه. وبتتشال زي ما انتم شايفينها كده وبتتغسل عادي وتتحط تاني. ده حلو طبعا، بتستعملوها من عمر 6 شهور لما لغايه 3 سنين او 4 سنين، لغايه ما يقدر يقعد على القعده بتاعتنا او البيت بتاعنا الطبيعي. المشايه البيبي ديت برده، دي مشايه بتتفرش للبيبي بالطريقه دي كده. وده بيانو، عباره عن بيانو احنا عملنا عليها فيديو مفصل. والمرايات ديت بتعمل اصوات، يعني انت بتهزها كده زي الشخشخه بالظبط، بتعمل اصوات. بينام عليها البيبي ويقعد عليها يلعب زي ما هو كده. البيانو بتحط له قدامه او تحط رجله تتخبط فيه زي كده بنفس الشكل ده. اشكال مختلفه برده، وبتبصي رجله الاثنين بيشتغلوا، ايده الاثنين بيشتغلوا، عينيه شايفه الالوان ديت. طبعا ديت بتبقى فيها ملاحظات حلوه قوي للبيبي. عندك العلاقه دي برده بتتعلق في السرير، بتيجي بتتعلق في السرير بتاع البيبي، بتعمل موسيقى من هنا كده، بتتحكمي في الاصوات وبتحددي نوع الموسيقى اللي انت عايزاه والاغاني اللي انت عاوزاها. طبعا بيحطوا اصوات للبيبيهات حلوه جدا، بتتعلق كده زي ما هو نايم كده، بتشغله. الالوان ديت طبعا يبقى البيبي منتبه ليها، الاصفر والاحمر زي ما انا قلت اهوت، الفيروزي، اللبني، الالوان اللي هي المعتاده. حلوه جدا برده للسرير. وبرده مش ناسيين كل السيرفيتات موجوده عندنا، قطيفه، البم، القطن، كل حاجه موجوده هنا يا جماعه. مفيش حاجه اسمها مش موجوده. واي حد فيكم فاهم ملقاش الحاجه اللي هو عاوزها يكتب لنا في الكومنتات واحنا اكيد هنوفرها لكم. بالثلاث قطع دوت بيلبس من 6 شهور لما لغايه سنه ونص، من فساتين لقطن لبم، كل حاجه كل حاجه موجوده هنا. طقم المستشفى ده، الطقم ده بالكوفرت عملنا عليه فيديو برده. ده متبطن من جوه يا جماعه، منه الوان طبعا ولاد وبنات. الوتر بروف متبطن من جوه برده من عمر 6 شهور لما لغايه سنه ونص، موجود عندنا، متاح عندنا بجميع الوانه بجميع موديلاته. احنا كمان منظمين لكم قسم كامل كده، ده كله السلوبيتات المتبطنه. هنا كده البيجامات المتبطنه، الفرو والقطن والبم وكل حاجه. هنا بقى البيجامات كلها، بيجامات المواليد كلها من قطيفه القطن كله موجود هنا برده. دي حديث الولاده لما لغايه سنه بالظبط موجوده عندنا هنا. البطاطين بجميع اشكالها، مفيش بطانيه في مصر مش عندنا هنا. كل حاجه من دي يا جماعه فيها اشكال وفيها موديلات موجوده. تقدر تدخل على الصفحه تكتبوا مصنع سنافر. مفيش مصنع في الجمهوريه بيبيهات احنا مش شغالين فيه، احنا جايبينه. طبعا مفيش حاجه انت عايزاها مش هتلاقيها عندنا. مكان مخصص للاكسسوار بتاع البيبي، كل حاجه موجوده. مشمع الغيار بجميع اشكاله، المخده البيبي، كل حاجه موجوده. الليفه بتاعت البيبي، الليفه بجميع اشكالها، ليفه شيكو والليفه العاديه، الليفه الاشكال، كل حاجه موجوده. حتى الفرشه بتاعت غسيل الببرونه، ناس كتير سالتني ديت بتاعت ايه. دي الفرشه الصغيره النيو بورن، ودي للفرشه للببرونه، قصدي النيو بورن والببرونه الكبيره.
بتنضفيها من جوه. طبعا ايدك ما بتطولش تغسل جوه، لا بتغسل الحاجه وتحطيها. كاب الاستشوار برضو بتاع البيبي عشان الصابون ما ينزلش على عينه، وبيستعمل ولاد وبنات. كل حاجه. الدريسنج بتاع الام بتحطه عشان الرضاعه. المعلقه السيليكون دي بتحط في قلبها الزبادي من هنا كده. بتبقي تاكلي البيبي من 6 شهور بتحط فيها الزبادي، بتحط فيها الاكل المطبوخ اللي انت ضرباه في الخلاط مثلا وبتديه للبيبي. طبعا حاجه صحيه، ما يعكعكش ولا يبهدل الدنيا. السريلاك الكلام ده. الفرشه برده اللي زي دي كده ولاد وبنات، دي بتعمل اصوات ممكن تديها له زي شخشيخه كده. المناديل القشط اللي زي دي كده. الدخل طبعا على العموم كل حاجه موجوده ان شاء الله متاحه عندنا. كل حاجه يا بيبهات موجوده. ما فيش اي حاجه يا جماعه اسمها مش موجوده عندنا. طقم السبوع كلها موجوده. البطاطين طبعا مفروده اهيت بجميع اشكالها. في المشجر وفي الساده، في المطبوع، في المفحور. كل حاجه موجوده هنا يا جماعه. مفيش حاجه اسمها مش موجوده. برده الناموسيه موجوده عندنا بجميع اشكالها. دي الناموسيه البيبي نست او الناموسيه العاديه. البيبي نست ده برده باكتساح معانا، هو والمدور والمستطيل. احنا عملنا عليهم فيديوهات مفصله. طبعا بتحطي فيها البيبي، بتغطيه كده، بتركبيها فيها وبتشيليها وتغسلي. والحاجات دي بتتغسل. يعني الميزه فيها ان هي بتخش كمان الغساله عادي. الكريكيت طبعا الشنطه اللي بتاعت الام، والشنطه اللي بتحط فيها البيبي من بديل البامبرز. طقم شيكو، الشراب، اللعبه لغايه الشراب. كل حاجه يا جماعه متاحه عندنا. وده انا عملت عليه فيديوهات مفصله بكل حاجه فيها بتستعمل ازاي وبتعمل بيها ايه. البورت في جميع اشكاله. طبعا عملنا ليفت شيكو كل حاجه. عم محمد ايوه كده نعقلي كده. ما فيش حاجه يا جماعه انتوا عايزينها ومش هتلاقوها ان شاء الله. كل ما يخص البيبي مش هتلاقوا اي حاجه انتوا عايزينها هتلاقوها موجوده هنا. حتى برضو البافيتا السيليكون دي للاكل يا جماعه. بتحط كمان للاكل للبيبي هنا، بياكل لنفسه ويعلم نفسه ياكل ازاي. ولو بتاكليه بيقع هنا، بتاخديها تغسليها وبتعلقيها تاني. حتى وصلت السلوبيتا جبناها لكم. كل حاجه. مشمع الغير ما احنا اتكلمنا عنه عم محمد بجميع اشكاله فوق اهوت. ده مشمع غير مخده. ده تقدري تاخديه وتحطيه في شنطتك وانت رايحه في اي مكان. لو في اي مكان بتحطيه زي هنا كده مثلا وتغيري للبيبي عليه، يعني ما يوسخش المكان اللي انت فيه. لو انت في رحله بتنيميه عليه. لو انت مسافره في اي مكان بتبدلي بيه. وسهل جدا ان هو يتطبق ويتحط في شنطه خروجك عادي. وفي بدون مخده وفي بالمخده. احنا جايبين لكم كل الاشكال. في الاشكال ديت برده حلوه قوي برده. ممكن تحطها على الارض مثلا، في المطبخ، في الصاله، في الانتريه، في اي مكان انت فيه. بتنيمي البيبي عليها عادي وتبقي مطمنه عليه ان هو جنبك ما يقعش من على السرير. اي حاجه. مفيش حاجه. احنا بنجيب الحاجات العمليه. كل حاجه. حتى القمطه بتاع البيبي ناس كتير سالتنا عليها. دي بتاعت حديث الولاده. بتلف فيها العيل كده عشان العيل ما ايده ما تتعملش ولا رجله تتعمل، تبقى ثابته. بتنيميه ثابت فيها كده اول اسبوع في الولاده، وبتستعمل معاكي بعد كده عادي كتدفئه للبيبي. كل الحاجات دي يا جماعه متاحه في كل فروعنا في شارع بورسعيد امام صيدليه الطرشوبي، سوق التجار، عماره صهيون، رأفت صيام في الدور الثاني. موجوده في المحله الكبرى شارع اسم ثالث امام مسجد الكنيسي. ويا رب نكون عند حسن ظنكم وما اكونش ارهقتكم وتعبتكم معايا، وما يكونش الفيديو بتاعي تقيل. عايزه اكبر لايكات على الفيديوهات دي يا جماعه. عايزه كل الناس تشوفها. كل اللي محتاجه حاجه اكيد هتشوفها في الفيديو ده. واستنونا في عروض جديده من رأفت صيام.